الصلاة والسلام على رسول الله وعلى سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على رسول الله والحمد لله والشكر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. الموضوع هو العلاج من الكحة أو السعال. لهاد الأيام كل شيء كيعاني منه وما عرفناش أشنو هو السبب. اللي سولته في العائلة كتلقى واحد أو جوج في العائلة طايحين بهذا المرض للأسف، وهذا المرض هذا ما عرفناش منين جا، ونتمناو الشفاء للجميع. ومنين تصابينا بهذا المرض في العائلة وهذاك الشيء وليدات وبزاف ديال الحوايج، جربت واحد الوصفة اللي كانت عطاتها لي واحد المرأة كبيرة في السن من العائلة ونجحت، وبغيت إن شاء الله نشارك معكم هذه الوصفة بهذا المكون البسيط. إن شاء الله غادي نقضيو على الكحة أو السعال بإذن الله عز وجل. والحمد لله الذي جعل لكل داء دواء. يعني هذا المرض هذا واخا تعيا ما تشري في السيرو ولا الدواء من الفارماسي ما كيدير والو، يعني ما بحال اللي كتكب الماء في الرملة. وهذا الشيء هذا ما والحمد لله شحال من حاجة بسيطة فيها دواء كبير، وهذا الشيء ربي اللي نعم علينا به. وهذه الوصفة هذه بغيت نقترحها عليكم بأن جربتها معايا ومع الوليدات ديالي ونجحت بإذن الله. هي وقبل ما نشوفوا الوصفة ما نساوش جيم وبارطاج وابوني باش توصل وتعمل فائدة للجميع، وشكرا. بإذن الله هي كالتالي: غادي نجيبو هاد البصلة الحمراء، بشرط تكون حمراء. هاد البصلة الحمراء اللي فيها جميع فيها الدواء كتير، بزاف ديال الحوايج، ماشي غير هاد الكحة ولا السعال، فيها بزاف ديال الحوايج، فيه منافع كتيرة فيها الانتيبيوتيك ديال الطبيعي، يعني ما فيهاش داك الدواء ولا شي حاجة ديال الفارماسي ولا فيها شي حاجة طبيعية. هذه شي حاجة طبيعية إن شاء الله. كما قلت لكم غنجيبو هاد البصلة الحمراء وغنقشروها، ونجيبو هاد الحكاكة ونحكوها من الجهة الرقيقة. علاش الجهة الرقيقة؟ باش تخرج لنا داك الماء اللي فيها. هذاك الماء اللي فيها إن شاء الله هو اللي غادي نحتاجو. نحكوها مزيان ومن بعد نصفيو غير الكمية اللي غادي نشربو هذيك الساعات. لأن هادشي غنعاودوه تقريبا واحد 4 المرات في النهار، 4 المرات في اليوم، فيما نبغيو نشربو هذاك العصير ديال البصلة. مخصوش يكون داك اللب مع غير الماء بوحديتو، واحد 2 المعالق الإنسان يعصرهم، 2 المعالق مورا الفطور، 2 المعالق ورا الغدا، 2 المعالق ورا العشاء، ومنين نجيو نعسو عاوتاني نشربو 2 المعالق. هادشي غادي نداوموه لمدة 3 أيام على التوالي، 3 أيام وحنا نديرو هادشي بإذن الله. وراه النتيجة حنا جربناه في العائلة وعطات نتيجة مزيانة، وبغيت نشارك معكم هادشي لوجه الله. يعني ما يعني شفت بزاف ديال كلشي تيعاني هاد الأيام من هاد المرض هذا، والإنسان هو اللي يفيد، السفيد وفيد، يعني كلشي يستافد إن شاء الله. يعني قلت لكم كنأكد على هاد القضية هادي، ما نحكوش يعني كمية كبيرة ونخليوها في الثلاجة ولا شي حاجة، لأ. فيما نبغي نشرب هادوك 2 معالق نحك من البصلة ديريكت ونشربهم هاديك الساعات، ما نخليش يطول داك الماء ديال البصلة، لأ. حك ديك الكمية اللي غتشرب، كما قلت لكم 2 المعالق، حكها صفيها شرب هاديك الساعات. في كل وقت دير هاد القضية هادي، ماشي كمية كبيرة تخليها في الثلاجة، داكشي ما خدامش، لأ. فيما تبغي يعني تشرب، حك هداك الشوية وشربو ديك الساعة، كيكون مازال داك الانتيبيوتيك ديالو مازال مزيان. لأن شنو هي الكحة؟ الكحة هي واحد البكتيريا كتدخل لنا الجرجومة ديالنا تما تتبقى، وهاديك الماء ديال البصلة تيقضي عليها. يعني هاديك الماء ديال البصلة ربي يجعل فيها داك الدواء، يعني تتقضي عليها. الناس تشربها تحس بالحريق بعدا، الحريق بعدا عندك في الكرجوطة ديالك. ونتمناو الشفاء للجميع والسلام عليكم. وما تنساوش ابوني، وما تنساوش جيم الفيديو باش تعمل فائدة، وتشاركوا هذا الفيديو مع كل شيء، باش الانسان باش كلشي يستافد، كلشي حنا بغينا كلشي يستافد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.